الحباب ديولي، انا قلبت الكاميرا، ما شوفي ما تبقاي تعايري وتسبي وتقولي الكوزينة راه شتا كتبان موسخه، راه موسخه ولكني راه ما مجلجاش ومازال غنفرط ان شاء الله. حاشاكم راه الزبل باقا ما ديتوش. سخنت البريري ديال اتاي، ها هو شتوها العزاز، ها هو. دابا قلبت لكم الكاميرا حيت ما كاينش اللي يصور، قبلوا عليا انا راه غير كاري هكا. الكوزينة راه ما مجلجاش، انا دابا راه غير بغي ما هبطش، يلا غادي نهبط، غادي ان شاء الله كيف ما قلت لكم انا غنمشي نجيب لاستيك لهذوك الخوامي راه هما، وغنجيب مسامر باش ندقهم. وشوفوا العزاز غاني قبيلة شاركت معكم هذاك المواعين كيفاش كانوا، ودابا الكبيدات انا فرضت كل شيء. دابا ملي غنهود ان شاء الله الزنقة تقاد عليا جابيل، عاد غادي نجيب زبيل جابيل جابيل جابيل، غنجيب جابيل وسنة كروه، وغادي نحك ان شاء الله. غنهود معايا دابا هاد الزبل وغنطرق الدروك، نجيب مسامر ونجيب بلاستيك، وغادي نجيب معايا جافي ان شاء الله، وغنجيب معايا التيت، وغنكمل الكبيدات ديولي. ها انتم، ها انا خوتي العزاز، شوفي يا لاله سقي لي عينيك الكبيده. ها المعينات غسلتهم، الخويميات راني صوبتهم، ها انت اختي، واخا ما لقيتش باش غادي لقيتها غير بالقصري. شوفي الفوق كتشوفي، شوفي مزيان. ايوا ها انت اختي. انا راه ما كنلقى الهيصه، قولي خوتكم راه ضاربه تماره وضاربه العذاب اللي ما بعدو عذاب، والحمد لله. وهذه هي الكوزينة ديالنا الخانزه، هي هذه اختي. شوفي اختي المواعن، افرات لك المواعن، شوفي تيت وجافيل وساني كروه. ويلي على ساني كروه كيغسلوا الناس المواعن، بغيت نقول تيت وجافيل وقلت ساني كروه. ايوا انت اختي باش مال التصوير ديالو هكايا شتو يتفتف عليا مالو، واش انا ما تنعرفش ولا شنو؟ واقيلا ما كنعرفش انايا نصور، انايا ما كندوح. يا صعب نشد الطريق انا وياك في نصاصة الليل، ما يشوفونيش وما يدوزونيش، وعاس سين عليا البوليس مهمتي هما وجداد رميات. راه طريق العاونات عيطات. يعني مهمتي واش غيديروا ليا المعيور دابا على هاد الكوزينة الخامسة؟ شوفوا انا راه ماشي داري باش غادي نجلجها الكبيدات. المهم انا راني يلاه غسلت اليوم، راه كنقول لكم على اساس غالي من نهار الجمعة ما قررت الحاجة وما كانوش عندي المعينات، وجدت المعينات عقولها. المهم جبت المعينات اللي غنطيب منهم في اسفي. ايوا العزاز غالي نبارطاجيو ليا هاد الفيديو، تجي شي محسنة ولا شي محسن يشري ليا معينات تما، يحطهم ليا تم، ويشري ليا شي تليليجه نحطها تما في ديك القنيته 11 ريجم. ها هي الكبيدات، هي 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 ما اناش فيها شي حاجة. صافي التليفون مشى ال charge، غيقول لي bye bye mon amour، غدا يقلع البابور. وانا دابا غنمشي نشرب كويس ديال اتاي مني ساليت العزاز ديولي، كويدات مني ساليت غنمشي نشرب اتاي. عرفت شنو راني قاتلني الجوع وما درتش اخوتي العزاز. عرفت شنو درت غدا، ماشي درت غدا، غدا وفطور، هي هذيك فطرت وبحال يقولوا تغديت. ما فقتش بكري، ما فقت حتى 12:30، مشيت قضيت واحد الغرض فيها زمور، رديت النمرة كانوا bloqué، كانت انا مشيت يا مزدرت في سميتي، ولكن ما حلوهاش ليا من ال bloc حيت هي بلوكيا، وما حلوهاش ليا العزاز الغالي من ال bloc. وعاد مشيت عندهم، مني مشيت عندهم اليوم عاد قال لك راه غادي نحلوها من ال bloc، حلوها فيها انا نيت من ال bloc. وهادشي اللي كاين اخوتي العزاز، وبارطاجيو لي القناة، الله يجعل ربي يسهل عليكم فضلا وليس امرا. تعاونوا مع خوتكم وجروا مع الكروسه، رحم الله اللي عالم بين الكويدات. ايوا هادشي اللي كاين المتتبع ديالي العزيز، الله يخليكم ليا يا ربي. تعاونوا معنا وصافي، ولا عطا الله الصواب. قلنا لكم شي حاجة قولوا هي هذيك، عا اللي قلتها قولوا لي هي هذيك، كلشي زين. فهمتوني العزاز الغاليين؟ واخا كندوي مورا الكاميرا، الله يجعل ربي يسهل عليكم. إلا ما اشتركوا لي في القناة وطابوناو عندي وبارطاجيو لي القناة، الله يجعل ربي يسهل عليكم. والجاليه المغربية أنتم تفرجوا لي في الفيديوهات، الله يسهل عليكم يا ربي. وبارطاجيو لي القناة مع احبابكم، مع اصحابكم، مع في اليوتيوب، ولا اليوتيوب، في الانستغرام، في فيسبوك، في واتساب، كاع الناس اللي عندكم بارطاجيو لي معاهم القناة، الله ينوركم فضلا وليس امرا العزاز الغاليين عليا. وكنشكركم بزاف، كنشكر كاع المتتبعين ديالي العزيز كامل، كاع الناس اللي متبعيني وكيبغوني، وكنشكركم على الكومونتيرات، وكنشكركم على اللايكات، وكنشكركم على اي حاجة درتوها في حقي. الله يجعل ربي هو اللي غادي يسهل عليكم، وهو اللي غيعوضكم الله سبحانه وتعالى كل شيء في اي حاجة درتوها معايا خوتي العزيز. والله علاش؟ حيت انا واحد الانسانة كنستاهل، قسما بالله، ترى الله اللي عالم، الله اللي عالم العزاز ديالي. ها انت اختي دابا الكوي ديك سميتو الشرايجم تا هو على برا، حنا في ساكنين. شوف انا كنصور لكم الفوق. انا عرفتو فين ساكن، راني فوق. شفتو شحال بعيدة قوة الدروج يا العزاز الغاليين ديالي، كيقتلوني الدروج، كيهلكوني الحباب. هاي يا اختي شفتوني، ياك شفتوني في ساكنة، ايوا الحمد لله. ساكنة سكنه زوينة العزاز غاليين، غير هي الدروج اخوتي العزاز، الدروج اللي كيعذبوني شوية مع رجيلاتي، عرفتوا راه كيقتلوني الركابي، كيضروني الركابيه، الركابيه هما اللي تيضروني معذبيني. واش غنديرو؟ ما كرهناش اخوتي العزاز، هذا حال الدنيا وهذا ما حلوة البقيره، والله العظيم العزاز على قلبي. تعاونوا معايا اخوتي، والله الا تعاونوا معايا، راكم تحسوا بيا الكويدات، كنت تحسوا بيا. شوفوا الاضاءة، شوف الدار عندي كاملة خاصة واحد الفرطه هنايا، خاصة واخا الدار اللي تفرطي فيها. عرفتوا اخوتي العزاز راه كانوا مكرفسين امالين، شوف كنحط نصور، كانوا مكرفسين امالين خيزو. الناس اللي كيمشيو مساكن للموقف كيجيو كونوا خدامين هنايا وكيمشيو مساكن للموقف، وكانوا مكرفسين واحد الكرفيسه. كون شفتو غير هذاك لابابو كي كان اللي حاطه فوق منه الماعن، جبت ليه الماء القاطع العزاز الغاليين وفرطو وتيت وجافيل وديك الطواليط حاشاكم ما نقولش لكم حتى هيايا كي دايرة وكي عامله يا سيدي ربي الحبيب. حتى هي درت لها حتى هي الماء القاطع حتى هيايا وفرطتها، ما نقولش لكم كي كانت حق الله. وانا العزاز الغالي غيسالي الفيديو ديالنا، الله يسهل عليكم، تعاونوا معنا بالكومونتيرات واللايكات فضلا وليس امرا، الله يخليكم ليا، والله يجعل سيدي ربي يعطيكم من حيث لا احتسبون يا ربي الحبيب.